بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. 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 أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
مثلا ظلال، هكذا من طرف اللسان. هذه الضاء. الضاد من حافة اللسان، هذا اللسان الحافة اليمنى أو اليسرى، كنا قد شرحنا ذلك عن طريق اللوحات، وبينا بأن من هاتين الحافتين تخرج الضاء. ضاء، ضاء، ضاء. L